السلام عليكم أخواتي المشاهدات، معكم أم سارة في وصفة جديدة. اليوم نديرو لو غولي تاع الشوفلة. لو غولي تاع الشوفلة واش نديرو؟ دابور عندنا زوج صدور تاع البولي، دو بلون دوف، دو بلون دو بولي. واش نديرو لهم؟ نطيبوهم في اون صوص. هاي ليك لاصوص انا ديجا وجدتها من قبل باش ما نطولش عليكم لا فيديو. وجدتها من قبل. هاد البولي نطيبوه في اون صوص بلونش ولا اون صوص روج، كل واحد والذوق تاعو. دونك شويه بصل، شويه ثوم، دونك الثوم والبصل وفلفل، فلفل اسود، شويه الملح، بصل و جي ديجا ديت بالبصل مع شويه تاع الحميصه ونمرق. كي يطيب هذاك البلون دو بولي نرحيوه ونخليوه بجهه. اونتر طون دونك في هاد كي تكون هذيك لاصوص طيب، كي تكون هذيك لاصوص طيب واش نديرو؟ بطاطا، 3 حبات بطاطا مع راس تاع الشوفله نديروهم يطيبوا افابور بالبخار بلا فابور. دونك ما نغليوهمش باش ما يشربوش بزاف الماء، نديروهم افابور. دونك 3 حبات تاع بيض كبار شويه و ليكيفالون تاع رطل تاع الشوفله. دونك نريحوهم، نزيدو دونك 2 حبات بيض، 3 سنينات تاع الثوم، الملح حسب الذوق، شويه خليط. هنا عندي خليط تاع الكمون كوما مع فلفل اسود. علاش درت له الكوما؟ على باش ما هاد الشوفلور ما يوجعش في الكولون، باسكو لا بليبار دو طون اللي عندهم الكولون توجور ما ياكلوش الشوفلور. دونك كي نديروا له شويه تاع الكوما منها مدلو ذوق خير ما كي يكون جست بالفلفل اسود. او ميم طون باش ما يديرلناش دي غاز، مع شويه تاع المعدنوس وشويه فروماج غابي. دونك نبداو على بركه الله. واش نديرو؟ دونك هاد الوصفه تقدر ديريها بالبولي، كم تقدر ديريها، كم تقدروا ديروها اخواتي المشاهدات بلا فيونداشي. الا حبيتوها ان بلا دو ريزيستونس بلا صوص ديروها بالبولي. الا حبيتوها كوم اونطري ديروها بلا فيونداشي. دونك طيبوا لا فيونداشي في شويه تاع بصل وثوم وشويه تاع الملح فلفل اسود وخلوه بجيه. هذا الا حبيتو لا غوسيت هذه ديروها كيما اون اونطري. مي الا حبيتوها بلا دو ريزيستونس طيبوها بالبولي وديروها بلا صوص باش كي يطيب هذاك لو غولي ناكلوه بلا صوص. دونك تبعوني. دونك واش ندير؟ نكسر هذاك قبل ما نكسر. دونك نرفد دابور نرفد هذاك البطاطا، ناخذ طبسي كبير في هاد. قبل ما نوجد كامل هذوك لي زانغريديون نكون وجدت سنيوه تكون كاري اللي تدخل للفور و بابيي دو كويسون ولا ورق الطهي. هكذا نزيدو هذاك الشوفلور، هذاك الثوم، هذوك لي زيبيس. ولي زيبيس اللي يحبوا يديروا لي زيبيس واحد اخرين، اللي يحبوا الكرويه، اللي يحبوا القرفه ايتترا يقدروا يديروه. شويه تاع ملح، نخلط كامل، نزيد 2 حبيبات تاع البيض. هاي ديك وحده، هاي ديك الثانيه. نخلط كامل، نزيد هذاك المعدنوس، نخلط كامل هذوك المقادير هكذا، خلطيهم كامل. كي نخلطوهم
نكونوا وجدنا ان بلا. دونك هاد المقادير تقدري تنقصي تقدري تزيدي، كل واحد على حسب افراد العائله. نجيبو ان مول اللي يروح للفوغ موليك، نيطاليو كامل هذيك لا بريباراسيون. نيطاليها كامل ونسويها هكذا. بيان سور هذاك البولي وهذاك الفرomاج غابي نديروه للحشو تاع هاد الغولي. سي اون ريسيت تري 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 ليجير، دونك اون وصفه خفيفه مليحه، تقدروا تاكلوها بلا د ريزيستونس كوم تقدروا تاكلوها كوم اونطري. ومن بعد ندخلوها للفور، ندخلوها للفور بوندون 5 مينوت 10 مينوت ماكسيموم، جوست تنشف شويه نحوها. واش نديرو من بعد؟ نديرو فوقها هذاك البولي وهذاك الفرماج. نعاود نولي لكم كي نحيها ابري 5 مينوت 5 مينوت ماكسيموم هكذا، جوست تنشف. سا ديبون الفور يكون خفيف مليحه، ما لازمش تشعلوا النار بزاف. بعد ما خليته في الفوغ طابلي شويه نص طياب، نحيته. واش نديرلو؟ ندردر عليه هذاك البولي هكذا. البولي هذا رحيته بالغوبو باش يجي بزاف رقيق. هكذا كامل هذيك لاباط. هكذا كما قلت لك ديجا، تقدري كما قلت لكم يا اعزائي المتابعات، تقدروا ديروا لا فيوند هاشي في بلاصه البولي. نزيدوا فوقو هذاك الفرomاج غابي. فرomاج غابي الا ما عندكمش فرomاج غابي تقدروا ديروا فرomاج بورسيون، ولا تقدروا كارمون ما ديروا له والو غير بالبولي ولا بلا فيوند هاشي. سي ان بلا كونسيستون خفيف وفيه كلشي، فيه البطاطا، فيه الشوفلور، فيه المعدنوس، فيه كلش. تسيي دوريه غير هكذا بالعقل كيما البسكوي غولي، على هذيك اسمو الغولي كيما البسكوي غولي. وتسيي تنحي هذيك الطبقه. على هذيك لازم نطيبوه في البابي كويسون. ها نزيدو هكذا غير بشويه وسخون، غير بشويه عسخون. زيدي هكذا. درت دو كوش باش ما يتحرقليش. هكذا نزيد نجيبو هكذا. دونك كيما قلت لكم درت دو كوش تاع البابي، اون كوش كبيره اون كوش صغيره هكذا، باش دورت بها هذاك الغولي ونخليه هكذا ونعاود نرجعو للفوخ. هاوليك لو غولي بعد ما خرجته من الفوغ. دوك نقطعو شويه وروحوا لها غير بالعقل باسكو خفيفه بزاف وريحتها تشهي. روحوا غير بشويه هكذا. هايلك نزيدو مرص واحد اخر. نعاولك
نعرف كيفاش خرج. صدقوني واحدة الريحة هائلة. نتمنى ان هذه الوصفة عجبتكم ونتمنى انكم تجربوها. دونك كيما قلت لكم ديجا هاي ليك لاصوص تاعها، اللي يحب يدير لها بلاصوص يبان، اللي يحب ياكلها هكذا ياكلها هكذا. دونك بيسك وصلنا لاخر هذه الوصفة، نتمنى تكون عجبتكم ونتلاقاو في وصفة واحدة اخرى، والى اللقاء، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.